اذا غادي نمشي لي ريبونس. تبعوا معايا مزيان الله يرضي عليكم. التمرين الاولاني ديما تنقول لكم واحد الحاجه اللي هي تري امبورطونت. شنو هي؟ خاصنا نوليو نقراو التمارين مزيان ونفهموا اش بغاو مزيان. اش عندي؟ قال لك اسيدي غادي ناخذ واحد الفوليوم ديال الماء 100 سنتيمتر مكعب، خصني بعدا نشوف الوحدات. غادي ندوبو فيه واحد البرودوي فيه الكتله ديالو 360 ملغ. لا بروميير دي شونز هي اننا نوليو ناخذ الوحدات. كاين اللي ما شافهمش، راه شاد الحاسبه وتيبقى يدكدك، راه ما يمكنش. احضر الوحدات. انا ما قلتلكش دابا حولهم، لا ماشي انا جي با دي سا، جي دي في اتونسيون. ولكن ملي غتبدا تخدم غادي يبان لك الهرمون. اوكي، الوقت اللي درنا هذا في المشروع كاينه ان دوسوسياسيون عطاتني اون سوليسيون. هاد لا سوليسيون هادي عندها ان فوليوم وعندها اون كونسونطراسيون. السؤال الاول اش قال لي؟ قال لي عطيني لا كونتيتي دو ماتيير ديال لاسبيرين ديسو. سهله. السؤال الاول لا كونتيتي دو ماتيير ديال لاسبيرين. الصيغه ديال لاسبيرين عطيها لكم هي C9 فوالا، ثم H8O4. البارح عطيتكم العلاقه ديال لا كونتيتي دو ماتيير هي لا ماس سور كوا سور لا ماس مولير. اذا غنديروا لا ماس هي ديفيزي بار كوا بار لا ماس مولير. البارح اش قلت لكم؟ هاد لا ماس هادي خصها تكون بالغرام، وهادي تكون بماذا؟ غرام فوا مول موازن. يعني انك دابا انت هاد ام هادي اللي هي 360 ملغ ما تخليهاش هكاك، خصك تحولها. اذا لا ماس هي 360 ملغ، هي 360 ملغ هي 10 على بويسونس موان 3 اون غرام، غتعطيني 0.36 غرام. الكتله هي صحيحه، كاين حتى مشكل. لا ماس مولير سمحوا لي لا ريبونس ما صيفطوا ليا، كاين اللي شتو تيخربق. شوف راه ماشي مشكل تخربق، المشكل هو ما تستافدش من داك التخربيق. انا غنخربق ولكن تستافد. كيفاش غادي نجبدو دابا لا ماس مولير؟ لا ماس مولير ديال من؟ ديال هذا كامل. يعني خصنا نديرو C9 ها هي، ثم H8 ثم كوا O4. خصك تحسبها. شي وحدين اش كتبوا لي الله يهديهم، كتبوا لي والله العيدان، كاتب لي هي لا ماس مولير الكربون. شاف الكربون هنا، زاد ليه لا ماس مولير ديال الهيدروجين، شاف الهيدروجين هنا، زاد ليه لا ماس مولير ديال الاكسجين. هو يجبد الحاسبه ديالو بدا يحسب وفرحان ونشطو بخير. الان الشيطان الشريف، شحال من الكربون هنا؟ ما شفتيش هاد 9 هادي؟ هادو راه 9 الكربونات، خاص هادي تضرب في 9. راه عندك 9 ديال الكربونات اودي. شحال من الهيدروجين؟ 8، خاصك دير 8 قدام 10. شفتش؟ اما الاكسجين فيه 4، خاصها تضرب في 4 وتجبد الحاسبه ديالك وتحسب هاد الشيء كامل. ما فيه اللي يحسب. الجواب غرام فوا كوا مول موازن. كاين اللي كتب هاد الشيء ودار خطا في الحساب في الحاسبه، واش هادشي، ولكن تنتلاقاو ليه ونتفاهموا. فهمتوني؟ ماشي دابا ما منين نخرج لك حتى ليه غادي نتفاهموا. الوغ غادي نمشي دابا نعوضو. الفوق غادي ندير 0.36 في المقام، غادي ندير داك الرقم اللي لقيت هنايا وغادي نحسب. غادي تلقاو 2 فوا 10 على بويسونس موان 3 راه كاين اللي عطاها لي. واحد المشكله، كاين اللي تيبقى يسيك التمارين ما كاين لا وحدات لا جوج. حشومه راه ماشي الغابه هادي، هذا راه فيزيك، هذا القوانين السي الوحدات. اون بو با دوني اون فالور سون يونيتي. اش المسألة هادي؟ ما يمكنش. لا كونتيتي دو ماتيير تكون بماذا؟ بالمول. واش حتى هذا السؤال سؤال؟ بالله عليكم واش حتى هذا سؤال؟ تخربيق. تيجي السؤال الثاني،
قال لي يعطيني لو نومبر ديال لي موليكول لو نومبر ديال لي موليكول لو نومبر دي موليكول. علاش؟ لان هذا الاسبرين هذا سي سو فورم دي موليكول. قال لك اخويا شحال موليكول فيه؟ واحد العلاقه كاينه في الاولى باكالوريا لا في السانكيام سمعوا لنا لا كونتيتي دو ماتيير هو لو نومبر دو موليكول وتنقسموا على واحد لا كونستانت تتسمى لا كونستانت دافوغادرو تعطيوها في التمارين. يعني هذه واحد العلاقه جديده. الوغ الا بغينا دابا نخرجوا له النومبر ديال لي موليكول غادي نديروا لو برودوي بين هذا لا كونتيتي دو ماتيير وغادي نضربوها في ماذا في لا كونستانت دافوغادرو. لا فالور دو ان لقينا 10 على بيسونس موان 3. لا فالور دو ان ا كاينه في الورقه غادي تعوضها هنايا وغادي يخرج لك واحد العدد سهل. لو نومبر دو موليكول ما عندوش وحده. تنقولوا كم عدد التلاميذ في القسم تنقولوا 30 صافي ماشي 30 غرام 30 مول لا 30. هذا لو نومبر هذا ما عندوش الوحده. السؤال الاول ما سؤال ما هم يحزنون ولكن شي بس ما كاين. السؤال الثاني لان البدايه خصها تكون دقه وحده وحده. اون باس على لا كيسيون 2. لا كيسيون 2 اش يقول لي في لا كيسيون 2؟ calculer la concentration molaire de la solution S1. La concentration de la solution, فين هي la solution؟ La solution هي هذه. قال لي خرج لي la concentration ديالها. La formule البارح. شكون la formule كنديرو n divisé par v. ولكن ملي غدير لي n sur v خاصك تعرف هذيك n شنو هو وهذيك v شنو هو. راه كلي تيكتب لي n sur v تنقول له n شنو هي تيقول لي n. في وشكون في لا فيتاس لينيير ويلا شناش هاد ان هادي سي لا كونتيتي دو ماتيير ديال داك السوليدي. خاص نديرو هنا داك المركب اللي دوبتي اللي هو لاسبيرين سي 9 اش 8 او 4 ديال هذاك اللي دوبتي. اش تدير لتحت؟ تدير لو فوليوم ديال المحلول. قلت لكم البارح لو فوليوم ديال لا سوليسيون ولو فوليوم ديال الماء ما تيتغيروش هي 100 سنتيمتر مكعب. ها يا سيدي يعني دابا غادي ندير هنايا لا فالور اللي عطيتكم هي 2 ماشي عطيت اللي حسبنا 2 ديسموال 3 مول في السؤال الاول. دابا لو فوليوم كاين اللي خلاه في سنتيمتر مكعب كاين اللي حولوا لمتر مكعب كاين اللي حولوا للتر. في الحقيقه خصني نخليك دير اللي بغيتي. دابا انت حولتي المتر مكعب شي قالوا دابا نقول لك خاطر باي حق ولكن الوحده المعروفه بلا كونسنتراسيون تنقول الوحده المتداوله اللي هي معروفه. الوحده المتداوله هي مول بار لتر معروفه هذه في العالم كامل. بحال باغي تقول هذه الوحده ولا جاري بها العالم اذا خصكم تحولوا اللتر. اش عندي انا؟ عندي 100 سنتيمتر مكعب هاي سنتيمتر مكعب. إلا بغينا نحولو سنتيمتر مكعب للتر ماشي 10 أس ناقص 6 10 أس ناقص 3 وهذا الشيء عطرت فيه البارح. هذا الشيء ماشي ديال اللعب وغديرو هنا هاد اختزل ديسمون 3 غتبقى لك 2 على 100 هي 2 فوا 10 على بيسونس موان 2 مول لتر موان 1 على كونسنتراسيون. ورد تخربيق. كيسيون المواليه قال لك يا سيدي في السؤال 3 اعطيني علاقه بين لا كونسنتراسيون مولير اي لا كونسنتراسيون ماسيك. درنا البارح في الكور درتها لكم في الكور درناه استاذ. لا كونسنتراسيون مولير شكون هي لا كونسنتراسيون مولير؟ هي كميه الماده على الفوليوم. شكون هي لا كونتيتي دو ماتيير؟ هي لا ماس سور لا ماس مولير في الفوليوم. شكون هي ام على في؟ هي لا كونسنتراسيون ماسيك وغتبقى لي سور لا ماس مولير على فورمي درناها البارح. يعني ان لا كونسنتراسيون ماسيك هذه غتساوي هذه مضروبه في هذه. اذا هي لا كونسنتراسيون مولير في لا ماس مولير. تخربيق الحساب. عوض لي هذه ب 2 10 موان 2 ها هي لا ماس مولير لقيتوها في الاول عوضها وخرج مع راسك. الجواب الغرام
باغ لتر، غرام باغ لتر. فوالا. السؤال الموالي، السؤال ما قبل الأخير، زوين السؤال هذا، زوين هذا، زوين هذا فن. السؤال الثالث فيه شوية د الملحة، لأن التمرير خصو يكون شوية مالح. السؤال 3 اش قال لي؟ خدينا هاد لا سوليسيون هادي نيت هادي هي هادي، ولكن زدنا ثاني شويه د لاسبيرين بحال قلتي. خديتي الماء درتي فيه السكر، شويه السكر، حركتي بقيتي حتى شي تقول انا نزيد شويه السكر، قلتي انا نزيد شويه السكر، هي هادي. مشينا زدنا ليه السكر، واحد الكتله ام زيرو هذا عطاني واحد المحلول جديد التركيز ديالو 3 المرات هذا، لان هذا لا كونسونطراسيون ديالو سي 1. قال لك خرج لي هذه الكتله اللي زدتي. انا بغيت شي واحد فيكم كاين الراي ديالو ولكن بالميكرو. يلاه اللي بغى يهضر يهز يديه باش نعطيه الكلمه يهضر في هذا السؤال هذا. يلاه باش نمشيو نتربدوا الارض، راه النص غايب. اسيه وبغداد، سير نعطيك سميتو، سير تفضلي يا اسيه، راني عاطيك الفكره تهضري، سير. السؤال غادي نديرو C2 égale 3C1. سمح لي نكتبها بنيتي الله يرضي عليك سايني. غادي نديرو بنتي شنو؟ C2 égale 3C1. اييه زيد. غادي نحسبو C2 غادي نلقاو هي 0.06. وغنديرو ان N2 égale 0.06. إذا هي 6 fois 10 à la puissance moins 2 مول لتر moins 1. زيد. غنديرو ان N2 راه هي C2 fois V1. تري بيان. تنعرفوا بأن السي هي ان سور في ياك؟ حنا درتي ان 2. هاد ان 2 اش تعني لك؟ لا كونتيتي دو ماتيير. تري بيان. اللي كاينه هنا ياك؟ واش هاد لا كونتيتي دو ماتيير ديال الماء ولا ديال لاسبيرين؟ ديال لاسبيرين. برافو معلمه. لو فوليوم ديال الماء ديال اس 2 ياك؟ اوكي. لو فوليوم ديال اس 1 شحال في التمرين؟ 100. اذا حتى الاخر 100. برافو. اش غادي تجبدي لي من هنا ان 2 ياك؟ اذا غنديرو ان 2 هي سي 2 فوا في، نحسبوها. سي 2 هي 6 في 10 أس ناقص 2. لو فوليوم هو 100 فوا 10 موان 3 باش يرجع لي الليتر. اعطيني لا ريبونس اساسيه في الورقه ديالك. 6 fois 10 à la puissance moins 3. سي تري بيان. 6 فوا 10 بيسونس موان 3 مول، هذه هي ان. دابا هذه الدراري بقي اسيه معايا في الميكرو. الدراري عرفتي اش دارت؟ مشات خرجت لا كونتي ديال الماتيير ديال لاسبيرين. انا غندير اس بي لاسبيرين اللي كاينه هنا. انا ما بغيتش كميه الماده، انا بغيت لا ماس. اسيه تفضلي. غادي نديرو ان او كاري تيغال لا ماس ديال ام 2 سور لا ماس مولار. ان او كاري ان او كاري ان 2 هي لا ماس سور كوا؟ سور لا ماس مولار ياك؟ اوكي. هاد ام هادي واش هي ام زيرو؟ نو. تري بيان برافو. شرحي هي ام 2. شرحي لي شنو هي ام 2 شنو تقصدي بها؟ هي لا ماس ديال لاسبيرين لا ماس ديال لاسبيرين ثاني. تري بيان. صافي قطع الميكروفون معلمه. تبارك الله عليك ما شاء الله. الدراري سمعوا تبارك الله، سمعوني اكيد انتم تبارك الله ناضيين ما شاء الله. شوف تصنتوا مزيان. راه خدينا واحد لاماس لاسبيرين درت هنا هي 360 غرام، وهذيك 360 غرام هي اللي كاينه هنا، وهي اللي كاينه هنا. شويه زدتي عليها هذه بحال قلتي درتي 2 غرام السكر في الاول، وليتي زدتي 3 غرامات السكر، غادي يولي هنا 5. الا قلت لكم هاد لا سوليسيون شحال فيها لاماس غتقولوا استاذ فيها قديمه زائد جديده، قديمه زائد جديده. اش غدير هي؟ غتخرج لينا ام 2، غتعطينا كميه الماده ان 2 في لاماس مولار. اش غدير؟ غتحسبها. هذا شنو هي؟ هي لاماس الكليه د لاسبيرين، لاماس توتال. راه فيها 2 ماسات، كاين الماس اللي تزاد والماس القديمه. يعني في بلاصه هذه غادي نديروا لاماس اللي كانت في الاول ام 0 اللي ذوبنا في الاول،
وغادي نزيدوا ليها عفوا غادي نديروا الام الاولانيه 360 ملغ هي هذه، ونزيدوا لها ام 0 وتعطيني هذا العدد، ومن ثم غادي نحسبوا لا فالور ديال ماذا ام 0. تبارك الله عليكم. السؤال الاخير بدا تدخل ولا تدخل. السؤال الاخير فيه القضيه ديال لا ديليسيون. قال لك اسيدي غادي نديليو هذيك لا سوليسيون اس 2، غادي تعطيني واحد لا سوليسيون جديده ديال الفوليوم ديالها في البترول لا كونسونطراسيون سي 3. تما تنشوف واحد دي فوا، تنشوف دي فوا قلت لكم البارح، قال لك حسب لي السي 3. شكون اللي ياخذ الكلمه الله يجازيه بالخير يشرح لي كي غادي تحسب لي السي 3. اللي بغى يتكلم يهز يديه مشكورين. يلا تفضلوا. بغينا لا فالور ديال السي 3 تخفيف لا ديليسيون، راه تما مسرحه واحد 10 فوا 10 المرات تا واحد. معليش شكون هي لا سوليسيون اللي درنا لها التخفيف؟ هي هذه. دابا لا سوليسيون هي اس 2، غادي نسميوها لا سوليسيون كوا انيسيال. من بعد ما زدنا ليها الماء هذه غتكون ليطا فينال. هذيك 10 فوا اللي كتب لكم انا تمايا اون ديلي 10 فوا، البارح قلت لكم 10 فوا هي لو فاكتور دو لا ديليسيون. خاصك دابا تكتب انت بان لو فاكتور دو لا ديليسيون هي 10. درنا البارح. اشنو هي لا ديفينيسيون ديال لو فاكتور دو لا ديليسيون؟ هي القسمه ديال جوج سيات قلناها البارح. اشنو هما السيات هادو؟ السي انيسيال على كوا على السي فينال. هي استاذ شكون هي السي انيسيال؟ ديما في لا ديليسيون عندكم قبل ما تزيد الماء من ورا ما زدتي الماء. قبل ما تزيد الماء هي انيسيال، من زدتي الماء هي فينال. اذا انيسيال عندي هي هاد السي جوج. هاي خصني نكتبها هي السي جوج. شكون هي السي فينال؟ هي من ورا ما زدتي الماء هي السي 3. غادي نجي نكتب على السي 3 وغادي ندير لا فالور هي 10. هو باش قالوا لي في السؤال ديالي قال لي سيدي خرج لي لا فالور دو كوا؟ لا فالور ديتيرميني لا فالور دو سي 3. اذا غتعطيني سي 3 فوا 10 est égal à quoi? Est égal à C2. Ça veut dire C3 هي C2 divisé par 10. و C2 عندي لا فالور دو C2 هي C2 هي 3 C عندي، وغادي نخرج لهم لا فالور ديال الماده ديال C3. والو تخربيق. في الاخر اش غيقول لي؟ اجبد لي سيدي فوليوم ديال الماء. البارح عطيتكم واحد لا رولاسيون ديال لا ديليسيون عقلتوا عليها، واحد لا رولاسيون ديال لا ديليسيون. اش تقول لا رولاسيون دو لا ديليسيون؟ تقول بان السي انيسيال ملتيبلي بار في انيسيال تساوي السي فينال ملتيبلي بار في فينال. شكون هي السي انيسيال؟ هي سي 2. شكون هو لو فوليوم انيسيال؟ هو في 2 اللي كان في الاول. شكون هي لا كونسونطراسيون فينال؟ هي سي 3. شكون لو فوليوم فينال؟ هو ماذا؟ هو في 3، هو لو فوليوم النهائي. المشكل هو داك لو فوليوم ديال الماء مازال ما باينش. انا الا سالتكم واحد السؤال دابا انا عندي لا فالور سي 2 عندي في 2 عندي سي 3، دونك غادي نخرج في 3 غتعطيني سي 2 فوا في 2 سور سي 3 ونحسب هاد في 3 راه ماشي هو في ديال الماء، لان شوف كان عندك الاناء في الاول فيه لا سوليسيون اس 2. شتي هاد لو فوليوم هذا؟ هاد لو فوليوم هو لو فوليوم هذا في 2. جبتي واحد الكاس فيه لو ولو فوليوم ديال الماء هو في 0. خويتيه كامل شديتي كبيتيه. منين انت كبيتيه هنايا عطاك محلول جديد اللي لو فوليوم ديالو هو في 3 واخا تكون ما قاريش. يعني هاد لو فوليوم دابا اللي كاين هنا منين جا؟ خلطنا هذا مع هذا، يعني ان في 3 اللي عندي هنا هي في 2 زائد لو فوليوم ديال الماء. اذا غادي يولي عنده لو فوليوم ديال الماء
هو في 3 موان في 2. اف في 3 حسبتها من هنا، و في 2 كاينه في التمرين هي 100، وغادي نجبد لا فالور ديال هذا 2 في 0. تخربيق التمرين ما فيه حتى حاجه. التمرين الاول والو، غير باش تحركوا شويه الزهره ولا دخل. الدراري الى ما كان حتى شي سؤال اقترح نوقفوا، لان قلت لكم 20 ديال الغياب بزاف، سيطروا بزاف. انا اللي نوعدكم به تنوعدكم به هاد السيمانه الفيزيك غيكمل، وهاد السيمانه غادي نزيدكم ساعتين في الجمعيه ديال الشيمي، لان ما نكذبش عليكم ملي تكون قدامي ماشي بحال بعيد عليا، حتى بعيد عليا دابا شي بس ما كاين شويه، ولكن غادي نزيدو ساعتين خاصه في الشيمي. يعني جوج الحصص ديالنا السيمانه غنطبقوا الفيزيك، وغادي نزيدكم ساعتين في الجمعيه حضوريا في الشيمي. والسيمانه الجايه غادي نكمل ان شاء الله التمارين ديال الكيمياء. يعني من السيمانه الجايه مشى الشابيتر ديال الفيزيك، مشى الشابيتر الثاني الشيمي، واذا كانوا شي دروس اخرين في الفروض ثاني غادي نبقاو نزيدوا الحصص ما كاين حتى مشكل ان شاء الله. جهدي عليكم بواحد، هذا هو جهدي عليكم. الى ما كاين حتى حاجه تنقول لكم تصبحون على الف خير.